سلام، مرحبا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ اليوم معكم بتحدي جديد من قناة محمد وحمادة، تحدي نار وقوي، والعقاب راح يكون كتير قوي، ما حدا عمله ولا حدا شافه. عقاب جنوني نظامي. هلا طبعا لكل صحن نحط له علبة ونص، قنينة ونص شطة. الله يستر. بالاخير رح نفرجيكم العقاب، وان شاء الله انا اورت امبارح انا اكلته، ونشوف اليوم شو رح نسوي. اليوم اكيد رح خليه يعني هو ياكل العقاب مرتين، لانه ما رح اكيد يعني رح يخسر معي، يعني ما بتعرفوا. طبعا مختومه. طبعا كل واحد رح يحط على كل صحن 1.5 شطة حارة، مو يعني اي شطة. يلا مساحة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا، بسم الله الرحمن الرحيم. تابعوا. طبعا صار في هاي هلا لكل واحد نص وحده. هاي الله يستر. فرجينا رح اخذوها. ماصي ماصي ماصي. يلا. طبعا هلا رح نبلش كل واحد نص. يا ربي هيك. اقسم بربي هيك. يلا. وفوق ضعيفة. خطيت. يلا فضي. لا لا لسه فضي. حاول. يلا. يلا. شوطين شوطين. يو. حد ما بصير حدا لا يشرب مي، نسينا نقول لكم، ولا اي شيء بعدها. راح ياكل الصحن من دون اي شيء، بس شطه فوق هالبطاطا. حتى لا توم. تعال تعال. ابوه. بس نيالو. يا حبيبي يا حبيبي. أوف. أوف. بس حبيبي. حبيبي. بدي اشيل الفيديو. روح سحبك الله يخلص. أنا بنسحب، ما عاد فيك تضحيني، أنا بنسحب. هلا جبنا لبن، طبعا بعد ما انسحب هو. طبعا أنا انسحبت لأنه غصب عني، كان كثير حدة وأنا ماني متعود على الحد يعني، لهيك ما عاد فيني، لهيك أبو لهيك هلا تابعوا معنا العقاب. يلا عقاب سم على الأكل. سلام، رجعنا لكم من جديد، وهلا رح ينفذ العقاب فيني طبعا لانه انا خسرت، ولهلا تمي عم بحرقني، بس العقاب رح يكون كثير ثقيل وما حدا مسوي مثل ما قلت لكم. رح يكون العقاب هو انه هلا رح يشلحني بالشيال ويدفني بقلب الثلج بهالبرد، والله العظيم انه درجة الحرارة 5 تحت الصفر وراح موت يعني. تفضل كملوا معنا العقاب يلا. لا خلينا خلينا. خلص. هلا لا يأخروا. قولوا يا رب. يلا واحد. يلا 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 استنى علي. يلا يلا حبيبي حبيبي. واحد اثنين. يلا واحد اثنين. استعد استعد. روح. لا كمان كمان كمان. وقف وقف. يلا هون. على شبعك حب شبعك دلال. لك لك لا والله نمل، والله نمل. لك نمل نمل. لك عد عد عد. لك عد لك عد لك عد الحظ. دومة دومة دومة. واحد اثنين ثلاثة. ربي يسعدكم غوالي، من اول جديد رجعنا لكم. بما انه هلا خلص التحدي وشفتوا العقاب انتم، هالعقاب مستحيل حدا يعمله لانه كانت درجه البرودة تحت الصفر. وبتمنى منكم انه يكون عجبكم الفيديو واستمتعتوا بالمشاهدة فيه. طبعا نحن بنقوى فيكم وبنكبر فيكم. بتمنى منكم لا تنسوا الضغط على الاشتراك وزر الجرس تفعلوه والضغط على ال like. اهلا وسهلا بكل شيء واحد جديد وقديم بالقناة عندنا، وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، واكتبوا لنا بال comment رايكم بالفيديو.